السلام عليكم، نورتوا شباب. يوم جديد وفيديو جديد. صورنا لكم الفروخ كبرانات ما شاء الله. شوفوا هذا توماس، شوفوا، وهذا الاحمر ما شاء الله كبرانات. وجبنا طيور همين هسه راح نشوفكم اياهن. ماشي، هذا اعتقد يطلع كملي مو اشعل بسود. شوفوا شوفوا جنحه بيه ابيض همين. هذا توماس وهذا الاحمر. اكو متابعين يقولون شلون تزقه. اني ناشر قبل فيديو على القناة، هسه راح اخليكم رابط بالوصف وبالاول تعليق. شوفوا الفيديو شلون نزقه ونسوي هنا اللي فات. ماشي، هسه اصعد واصوركم الطيور. ابقوا الفيديو. السلام عليكم، رجعنا وياكم تكمل الفيديو. وهذني التور طيرناهن، هذني شوفوا. شوي نهفيهن حتى ينهزمن. شوف، وجبنا اليوم تور جدد، هسه راح نشوفكم اياه لما بالفيديو. هاي انهزمن بعد. هذا هاي مطيار التور مالتنا. هاي هسه الصبح الساعة 8:30. هاي التور النجمة. انا جاي منطيكم zoom، هاي zoom ما منطي، هاي zoom. شوفوا هاي الطيور هسه راح يطبن ان شاء الله ذاك المنطقة. اكو منطقة هناك هسه راح يطبون هناك. ذني شوفوا طبوا هذاك المنطقة هسه حاليا. اليوم غيم همينه. وينهن؟ طبوا يوم الشمس، اتجاه الشمس. هذنيج اذا يبين عندكم، انا حتى ما يبين هنا بالكاميرا. ما يبين. هسه بس يرجعون ونصور لكم. السلام عليكم، رجعنا وياكم بتكمل الفيديو. هذني التور اثنين وباقي اثنين هسه راح نشوفكم اياهن. ماشي، هذا صغير وهذا كبير. هسه اشوفكم التور همين. هذني التور نازلات، شوفوا. شوفوا هذا واحد. وهاي الثاني، ماشي. وهذني التور، هذا النازلات. ان شاء الله يجي اي شيء جديد نصور لكم. وهاي نثيت ويفر. هسه راح نشوفكم المساكي ونقطع الفيديو على ما يجي غريب فد شيء جديد نصور لكم. شوف هذا رجله مكسورة اعتقد. لا مو مكسور، هذا اعوج صاير. ذني المساكي. يجيني غريب اي شي جديد نصور لكم. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. شكرا للمشاهدة.